السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نقدم لكم واحد السلطة كتجي رائعة. كما شفتوا درت جلبانة مع خيزو يتسلقوا. هذيك الجلبانة ديجا سيرجولي ودرتها تسلق باش ندير واحد السلطة. هنا كان كما راكم تشوفوا كنوجدوا الكاروت، غادي نحكوها في الحكاكة الغليظة شوية باش تخرج هكا رقيقة شوية ماشي بزاف. غادي نوجدوها باش ندير واحد السلطة رائعة جدا غادي تعجبكم ان شاء الله. اتمنى لكم فرجة ممتعة ونتمنى تجربوا هاد السلطة، غادي تطرق الاعجاب ديالكم لانها غادي تكون بطريقة مغايرة. غادي تجي بحال طرطة، غادي تجي غزالة بزاف في المنظر وغادي تنفعكم في المناسبات ديالكم، سواء في الاعياد ولا في مناسبات خاصة هكا مع العائلة. ان شاء الله غادي تعجبكم بزاف وان شاء الله تجربوها. هنا كما راكم تشوفوا نقطعوا الكاشير. الكاشير انا اللي اقترحت نديرها في هاد السلطه. عجبني بزاف الصراحه، كيجي زوين في المذاق ديالو حيت عنده واحد المذاق فيمي وغادي يجي غزال مع بقيه المقادير، مع الخضار اللي كاينه في هاد السلطه. وان شاء الله تجربوه بهاد الطريقه بنفس المقادير وغادي تشوفوا غادي يعجبكم بزاف بزاف. هنا كما كتشوفوا كنقطعوا بصل بهاد الطريقه حتى هو، وكنقطعوا حتى الورق الاخضر. علاش؟ حيت غادي يعطينا واحد الجماليه لهاد السلطه، في نفس الوقت كيعطي اللون واحد التناسق في الالوان. هذا في اللون الاخضر والابيض كيعطيه جماليه كبيره لهاد السلطه، وغادي يكون الشكل ديالها زوين بزاف وغادي يعجبكم ان شاء الله. كل سلطه كنديروها في طبق انفرادي باش نوجدوهم، باش في الاخير غادي نديرو المونتاج ديالنا، غادي يكونوا ساهلين في في المونتاج ديالهم. ان شاء الله غادي تعجبكم هاد السلطه، جربوها على ضمانتي غادي تعجبكم بزاف بزاف، وغادي تحسوا باللي راها طريقه مغايره ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا كناخذوا البيض مسلوق كنسلقوه وكنفرقوا الاصفر عن الابيض. صافي من بعد غادي نحكوا الاصفر وغادي نقطعوا الابيض، بلا ما نحكوا الابيض باش ما يجيناش رقيق بزاف. غادي نقطعوه غير بالسكين وغادي يجي في المنظر ديالها غزال بزاف بزاف، وان شاء الله غادي يعجبكم. كما راكم تشوفوا كنديروا الابيض بوحداه وقطعته بهذه الطريقه باش يجي باين في السلطه ويجي المنظر ديالها زوين بزاف. كما راكم تشوفوا الاصفر بوحداه والابيض بوحداه. هنا غادي ننتقلوا البطاطس سلقتها في الماء، غادي نحكها في هذه الحكاكه، هي سخونه شويه ومن الاحسن تكون سخونه شويه باش نقدروا نتحكموا فيها ونحكوها مزيان. صافي هنا غادي نبدا المونتاج، غادي نقبض البطاطس اللي حكيتها، غادي نديرها كطبقة في كقاعدة في هذا المول الدائري. كما راكم تشوفوا نطراسيوها مزيان مزيان. علاش؟ حيت هي اللي غادي تشرب كاع جميع السوائل، وفي نفس الوقت غادي تشد لنا الفورمه نتاع هاد الطورطه المالحه. غادي تجي غزاله بزاف، غادي تعجبكم بطريقه غادي تعجبكم بزاف بزاف. هنا كما راكم تشوفوا غادي ياكلوها الوليدات غادي تعجبهم.
لأن فيها حوايج اللي كتعجبهم بالضبط. هنا كنطراسيوها وكنديرو شوية ديال المايونيز خففتها شوية باش تشربه السلطة. درت المايونيز مع شوية ديال الحليب، شوية ديال البزار والملحة. هنا الخيزو والكاروت كنغابيوه وكنقراطيوه في ديك الحكاكة، كنديرو طبقة منه كما راكم تشوفوا. كتجي طبقة مغيرة يعني على البطاطس هي الأولى ومن بعدها طبقة أورانج يعني في اللون البرتقالي، كيجي المنظر غزال بزاف. هنا كنديرو الكاشير تعمدت نديره بهاد الكرويات كبار باش يبان وباش الدراري يعرفوا بلي راه كاين الكاشير يعجبهم بزاف. غادي ديروه تستفوه بهاد الطريقة، يعني كل مرة كديروا نوع تسقيوه بهاد لاصوص. هاد لاصوص كما قلت لكم خففتها شوية باش تجي زوينة وباش تشربها السلطة. هنا نديرو فروماج غابي كما راكم تشوفوا، حتى هو كيعطي مذاق نتاع الملوحة والمذاق نتاع الفرماج كيتواتى مع الكاشير ومع يعني البطاطس والجزر. هنا كتعاودوا ديروا شويه ديال لاصوص وكتكملوا كديروا الجزر المحكوك. غادي ديروه طبقة أخرى يعني من بعد طبقة نتاع الكاشير ونتاع الفرomاج غابي، كتزيدو هاد الطبقة نتاع الجزر كما راكم تشوفوا. كيجي غزال بزاف يعني في الألوان كيكونوا متناسقين بطريقة زوينة بزاف، وكتحسوا بأنكم تاكلوا بحال راك تاكلوا في طورطة متجانسة في الألوان. وهنا كنديروا شوية ديال الصوص وكنديروا البيض نتاع البيض مسلوق كما راكم تشوفوا. يعني نوزعوه على المول وفي الجوانب بهاد الطريقة. صافي كنديروا هاد الأبيض تاع البيض وغادي نوريكم من بعد واش غادي ديروا. كما راكم تشوفوا غادي نديروا شويه من ديال الصوص ضروري خصنا نديروها. ومن بعد غادي نديروا جلبانه اللون الاخضر كيعطي جماليه من بعد ما درنا اللون الابيض هنا باش كيبانوا يعني الالوان بزاف، وفي نفس الوقت كيكون واحد التناسق ما بين الخضار وكتعرفوا شنو كتاكلوا، يعني الخضار كتبان في الاخير. كنديروا الصوص كل مره باش تشربها السلطه وتجي بنينه. هنا كنديروا اصفر البيض كيجي زوين ومختلف في طبقه. هاد الطبقه غادي يعجبكم بزاف الاصفر نتاع البيض، غادي يجي المذاق ديالها متواتي مع الجلبانه وفي نفس الوقت مع الخضر الاخرى، غادي يجي غزال ان شاء الله. صافي كتستوي بهاد الطريقه ومن بعد غادي ننتقلوا باش نديروا البطاطس المسلوقه اللي البطاطس سلقتها ودرت معاها شويه ديال المايونيز الملحه والابزار وشويه ديال الحليب باش تجي خفيفه. كما راكم تشوفوا هنا هرستها كما راكم تشوفوا، من بعد غادي نخلط معاها المايونيز الحليب الملحه الابزار صافي ونبدا في المونتاج ديالها. كنديروها في واحد الجيب حلواني. هنا كتدوزوها في هاد الصفايه علاش؟ باش ما يبقاوش دوك لي زاغريمون، يعني كيبقى واحد الحبيبات نتاع البطاطس مي يعني ديروها ترفسوها بالفرشيطه كيبان واحد لي زاغريمون. هنا هاد الطريقه كتتهناو من دوك لي زاغريمون كتجي ليس وتجي رطبه ودوز لكم في الجيب الحلواني ان شاء الله. كما كتشوفوا كدوزوها في هاد البوق. انا دوزتها في هاد البوق يعني عادي ما عندهاش شي جماليه يعني ولا زواقه عادي. صافي كدوزوها بهاد الطريقه وكتبقاو ماشيين حتى تكملوا الدائره كامله وكتخليو في الوسط باش ديروا البصل الاخضر باش يعطي واحد الجماليه في الاخير لهاد السلطه. كتجي رائعه غادي تعجبكم بزاف ان شاء الله.
صافي كما شفتوا هنايا هذا هو الغدا ديالي اللي درته. درت دجاج بالبطاطا قصبية، ودرت السلطة زينتها في الجوانب بشوية ديال الكاروت، الكاروت بيبي كاروت، والزيتون كحل وال والقوق. صافي إن شاء الله شهيتكم طيبة، وهذا هو الغدا ديالي هذا النهار. نتمنى السلطة تكون عجبتكم ولاقت الإعجاب ديالكم بزاف إن شاء الله يا رب. نتمنى لكم نهار سعيد وشهية طيبة بحول الله تعالى.